نقول لك يا سمير بلاصتك ماهيش مع العباد، بلاصتك راهي مع الحمير. قول لي وين راهي الرجلة وين راه النيف، حبيت ترنف ايمان بالسيف كيما حبتش قتلتها بالسيف. اسمع يا سمير انت ماكش انسان، انت ما عندك لا قلب لا ضمير، راك مثلي حيوان زعما تحب ايمان وانت طمعت فيها كي قتلتها. وش يسمى هذا، حب ولا حرب؟ اسمع يا animal، اسمع يا criminel، الرجلة تاعك انت راحت في حبة كاشيات. يا حقار البنات خلاص عليك مال، وتموت شر ميتات، ويا قتل الروح وين تروح. وزيد دير في بالك كيما دير يندار لك، حنا ايمان اختنا ربي يرحمها، ربي مد صبر لامها باباها، شكون اللي ينساها؟ الشيوخ اللي قراوها واللي يقراو معاها يتفكروها كل ما يشوفوا بلاصتها، وحبابها ما ينساوهاش. وانا بلا نقول ربي يرحمها وان شاء الله تكون من اهل الجنة.